جماعة الخير، روحوا تشوفوا شكلنا 24 ساعة في ولاية تلمسان. مع الصباح تعرفوني نبغي نبدا نهاري بحاجة خفيفة. بديناها بهذا ال petit déj الشباب اللي كان فيه كلشي and ambiance، surtout l'omelette vrai عجبتني، كانت هكا مفرمجه. ورحنا درنا دوره في بلاد الهمه والشان، ولاية تلمسان، تحسوا هكا ولاية فخمة اثرية. وقت الفطور بغيت صوالح مقرمشين، رحنا عند fried chicken وجبنا هاد الطابله البسيطة غير ربعه تاع les hamburgers. les tenders تاعهم كانوا هكا فيهم اللون الذهبي ومقرمشين، و les hamburgers الخبز تاعهم كان شباب و vrai معمرين. وللقهوه جبنا فيها les tremplés. يهضر هادو شوارب، هاد الجماعة الفيلة باينة دايرين promotion، شواربكم كاع منفوخين. tremplé menthe كانت بزاف بنين، تحس روحك طاير بعضها حبه menthe. و même القهوة تسمى اي tremplé تذوقوا البنه تاع بصح تاعها، وهذه تاع ال pistache ضبطوا في عشق. وما قدنيش الوقت، تسمى قلت نبات في تلمسان، شريت بيجاما. يهضر هذه عندي لاطا كيما هي لاطا حوته. ورحنا دخلنا l'hôtel، ريحنا شويه، كسلنا عظيماتنا، ريحنا l'estomac تنا، وخرجنا باش نتعشاو عند موك اللي عندهم قاعدة بزاف romantique. جبت فيها كاس صغير تاع mojito bien glacé و la salade César تاعهم، ال vinaigrette تاعها فيها واحد البنه اودي ما نطيقش نفهمها لكم. ومين رانا في الليل باش نكثر بزاف باش نحافظ على الريجيم، الواحد يرقد خفيف كيما les bébés. تما جبنا فيها هاد الصينية تاع المشاوي، ال goût تاع les grillades جماعة فيهم goût spécial تهبل بالبنه عند موك. من تم دخلنا رقدنا، الصباح دينا petit déj تاعنا، وهذه هي 24 ساعة تاعنا في تلمسان. وانتم اش ديروا في تلمسان في 24 ساعة؟